يا ولد، هنا هاي ال zone بال mode الجديد وباقين تيمين محترفين ضدنا. بشنا اول team بالسياره. المهم هاي Charger، قبل نوكت ثلاثة من عندهم بال AK. المهم هذا نوك صاحبي، الرابع مالتهم. شوفوا دعمه النوب. يا ولد، صارت مواجهة 1 v 1 انا والرابع مالتهم، بس هو عنده P90. اعطيته head بال AK، بس هو طقني، عنده P90. المهم ما يدرون بصاحبي جاي يعالج بروحه، عنده من هاي ال revive. قبل طق الرابع. طبعا هم قاموا يغلطون علينا، فاحنا هم غلطنا عليهم وبلعنا اول team. Awesome. يلا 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 على اللعبه. النوب يا ولد، هنا بشنا ال team الثاني. صاحبي نوك واحد ونوكوه. ردت انزل له، دمجني واحد من هناك. المهم قلت خل افتر من وراه، نار التعالجه، بس هذا الخصم هنا نوكته اول واحد هذا بالمومياء، فنشته، وهذا عالج روحه ونوكته بنفس الثانيه. بش الثالث. شوفوا هذا عنده P90 ومحترف كلش. تعال ابلع يا هاي الفحل. وخذنا ال game عليهم واحنا دو وهم سكوادات كانوا. وهذا اول game اخذه بهذا ال mode الجديد مال الثلج.